في هاد الفيديو نهضرو على les liens hypertextes. مثلا هنا نجيو هادي p، هادي p balise ديال paragraphe. الا بغيتي دير lien كدير a. انا نديرو في وسط ال paragraphe نديرو a باش نديرو واحد lien hypertexte. هنا نجيو داخل في ال a نديرو href، href نديرو égal، نحلو les quotes. مثلا دابا هاد ال balise هادي meta، هادي auto-fermante، هادي في balise seule. مثلا هنا كنديفينيو l'encodage ديال ال site web، مثلا UTF-8. مثلا كدير encodage ديال parfait، كيشري لنا les accents داكشي. هذا هو علاش كنديرو هاد UTF-8. هادي المهم ملي جات هادي بداو نهضرو عليها. هادي ديرها باش كتهنوك المشاكل ديال les accents. مثلا هاد attribut charset هو اللي كيبداو. دابا هنايا في هاد ال balise a هذا كنديرو هاد l'attribut href هي باش كنديفينيو فين شمن page اللي تبوانت عليها. يعني نديرو ال lien، نكتبو هنايا مثلا pardon، نديرو هنا واحد ال lien مثلا html. مثلا عندنا واحد ال lien هنا، نديرو عاوتاني واحد ال lien واحد اخر، نديرو مثلا درنا جوج les liens هنا، مثلا درنا هنا، نديرو un deux trois، شوفو داكشي شنو عطانا. نديرو actualiser بعدا، actualiser. ها هي دابا عندنا lien، ها هو lien هنايا و lien هنا، صافي. هكا كنكتبو les liens، نديرو a href. المهم ال texte اللي كتكتب هنا كيجي تما، نديرو deux هنا هي تجي deux هنا. ال texte اللي نكتبو لداخل هو اللي كيجي تما، صافي. بين دا هو بين دا، c'est trois هنا تجي trois هنا، صافي. هكا كتصاوب les liens، صافي.